علينا الطنبور بالكولوني. لك يضرب حظنا شو معتر. طنبور بيتعوض والجايات اكثر من ريحات. لك عمي يلا انتوا فوتوا وخليكم للصبح وانا بدبر حالي. طيب شو بدك تقول لامي وخالتي ام مرعي؟ لا تخافي انا بطمنهم وبفهمهم شو القصة. يلا فوتوا يلا. ست ماري مشان الله افتحي. اللي جاي بنصاص الليالي. نحن مريم وصالحة، مريم وصالحة مشان الله افتحي لنا. مين؟ نحن مريم وصالحة مشان الله افتحي لنا. مريم وصالحة؟ يا لقامتي فوتوا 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 خبروني يا لقامتي.